السلام عليكم الخوت، عواشركم مبروكه، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. اللي شرا الله يكمل بخير، واللي ما شراش الله يجعله يلقى شي حاجة زوينة. اليوم مشيت لواحد الكوري في واحد الدوار هنا في النواحي ديال مراكش، وطبيعة الحال كي تتشوفوا تنشارك معكم هاد الحواله هادو. هنا كاينين الحواله عند هاد السيد هذا، الحواله زينين، كاين الصغير كاين الكبير، وطبيعة الحال راه كاين الثمن. الفرق ما بين هاد العام والعام اللي فات راه غادية تبارك الله تقريبا 40,000 ريال، كاينه 1500 حتى 2000 درهم. كي تتشوفوا هاد الحولي هذا تبارك الله هو اللي قدامنا، هذا حولي كبير داير 140,000 ريال، 7000 درهم. وطبيعة الحال أعطى الله الخير كي تنقولوا، ولكن في كاين المشكل، كاين المشكل في الجيب. الجيب طبيعة الحال بنادم يلاه غادي على قدو، وكي قلت لك حاول على جيبك وحاول تقلب على قياسك، واخا هاد العام راه ما كانش على قياسك، كون متيقن والله يدير تا هو الخير. نخليكم مع التصويرات هادو ديال هاد الحواله. هنايا كي قلنا كاين شي وحدين بحال واحد هنايا فرطاس، يعني داك اللي ما تيكونش عنده القرن، داير 100,000 ريال، 5000 درهم. وهذا اللي تتشوفوه هو هنايا، هذا كنشدو ليا نيت انا بغيت نقلبو، ها هو كي تتشوفو، هذا قال لك 130,000 ريال. ها هو هنايا حولي تني، يعني عنده عامين، هانتوما كي تتشوفو تبارك الله، ولكن راه 130,000 ريال. وطبيعة الحال هنايا الحواله اللي تباعوا، وهنا كلها كيتباع. اخر قال لك ما كاين هنايا هو 6000 درهم فما فوق، يعني بحال واحد دابا حنا غادي نشوفوه، هو قريب نشوفوه ان شاء الله الرحمن الرحيم. هنايا داير ها هو هذا داير 160,000 ريال. المهم الخلاصة اللي غادي نقول لك هو هاد العام راه كاين الغلا، كاين واحد الفرق ديال 1500 ل 2000 درهم. الله يدير تا هو الخير وعواشركم مبروكه. وطبيعة الحال ما تنساش الاشتراك في القناة لا عجبك المحتوى، وال like والجرس، ودير ال share لهاد الفيديو باش خوتنا كاملين اللي كاينين يعرفوا الاثمنه ويعرفوا شنو السوق شنو فيه. عواشركم مبروكه، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله، والله يدخل عليكم بالصحة. السلام عليكم.